هلو شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ هلا شباب، شلونكم؟ اليوم جينا مقطع جديد. مقطع جديد. أوه. هلا شباب، شلونكم؟ اليوم جينا مقطع جديد. شباب، اليوم قبل ما نبدا كل شيء ما راح اقول الا تحطون like واشتراك. يلا. شباب، اليوم المقطع احنا ثلاثتنا ويانا ريحانة. هلا وريحانة. اليوم المقطع لازم نوقف ونشوت الطوبه على هاي. اي، اوقفوا واحد ورا الثاني. كل واحد عنده خمس محاولات. اي، لا، واحد ورا الثاني اوقف. هذا حمودي اوقف ورا علي وريحانة. خلي يلا هلا ابدأ. 1 2 3 اضرب. اقوى شيء. خمس محاولات. اقوى شيء. اوه فاتت. رجعها العلاوي. رجعها العلاوي. انطيه يا ماما. اربع محاولات. حبيبي. ارجع علاوي لي ورا شوية. يلا. 1 2 3 اضرب. اوه 1-0. 1-0 العلاوي. يلا عدلها. ريحانة اوك. يلا يا ريحانة تفضلي. فاتت. 1-0. كلكم 0 بس علاوي إلى 1. وهاي المرحلة الثانية. طبعا الجولة الأولى فقط النقطة العلاوي. الآن طوبتين. اوقف لي يا حمودي. يلا عزيزي. هو 1-1 كل. يلا عدل. يلا الطوبة الثانية الحمودي. اضرب. عافية. 3. نقطتين. نقطتين. انت 1. يلا عافية احسنت. الدوري. يلا علاوي. يلا علوش. عدت. يلا. أوه، فشل فشل فشل. حمود 2 انت 1. يلا ريحانة. ريحانة تفضلي. يا ريحانة قوية. ها شنو هاي انت بطلة؟ ها؟ ها شلون ضربتها؟ اقوى من ضربتك. اقوى من ضربتك. انا اعرفك ريحانة. لا لا لا. لا نقطتين. هسه نقطة العلي واثنين الحمودي ونقطة الريحانة. تفضلي يا ريحانة. لا. عدت عدت. 3. الآن الجولة 3 طوبات. نشوف حمودي اللي متقدم على الفريق ب2 درجات وريحانة درجة وعلي درجة 1. وقف يا حمودي أريد أشوفك من تضرب. لحظات لحظات يا عزيزي. يلا الضربة القوية تفضل. لا عدت عدت. تفضل اضرب كل قوتك ما عليك. لا على كيفك ركز. عافية يا لا حمودي. علي هسه صارت نقطتين لان ضربت الكبوس بالطوبة البيضة. يلا عيني الضربة الثانية. عافية. 3 3 3. لا عدت عدت عدت. متقدم على ما 3 يوسف 2. انت 3 ريحانة 1. ايوه يوسف ويوسف 2. الآن الدور الريحانة. يلا ماما اضربي. 1 2 3. نقطتين. عافية ريحانة. عافية انت بطلة. ها؟ نقطتين عادلت يوسف. اوه بعيدة بعيدة بعيدة. يلا يلا يا ريحانة. لا كسرت الميز ريحانة. يلا حمودي الآن إلك. عادلتك. الآن المرحلة بدأت تصعب. هذه كبوسين أو حواجز 2 وذن 3 طوبات. عدل الطوبة. يلا ماما. يلا وهذه بالطول. 1 2 3 ابدأ. رؤى فاتت. عدت. اوه عافية. هاي نقطتين للحمودي. ايش قد صار حمودي؟ 5؟ من هناك؟ من هناك 2 صار 4. 4. يلا 4 3. عدل الكبوس حتى يلعب. يلا سيطر على اللعب. يلا 1 2 3 العب. عدت 4 الحمودي و انا 3. 3؟ لا انت صرتي 2. يلا قعدي حبيبتي. علي. اوه ايش قد صار؟ 5. من هناك 3. يلا روح جيبها. ضربت 2. نروح. يلا يا علوش البطل. عافية. يلا علي. هاي الطوبة الأولى طبعا ضرب 2. العد الثانية والثالثة شلون؟ رجلين لو ما أدري شنو. أوه فشلت. تفضل. تفضل يا علي. اوه خسر. يلا هسه 5 شباب لو بالهدف لو بالنجف. يلا ريحانة الك الدور ماما. عافية. ما حد. لا ريحانة ضيعتها. اضاعت الكرة. اوه والله عبادة ضربته. يلا تعالي. عوف عوف لا تقدمه. ها عادي. واو 1-1-1. عافية ريحانة. ايش قد صرتي؟ 3. وانت؟ 5. انت ايش قد؟ 5. 5 ويوسف؟ 4. 4. يعني انت متقدم. هذه الجولة هسه راح نلعب الجولة الأخيرة حتى تكون حاسمة. طبعا بدت تصعب اللعبة. هذه 3 طوبات لازم كل طوبة تضرب المسار مالته. يعني ال blue الصغيرة تضرب هذا أولا، الثانية تضرب هذه، الثالثة تضرب البيضة. أي وحدة خطأ ما تنحسب لك الدرجة. ما ضاعت. ثانية لازم الوسط. ضاعت ما تنحسب ما تنحسب ما تنحسب. احنا شو اتفقنا؟ تعليمات ماما. لازم هسه انت هذه. عافية. ايش قصرت؟ 5. 5. يلا نفس الشيء علي. تفضل. يا رب. ليش الله يخسر؟ ها ممكن. يلا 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 علوش اضرب اضرب. ان شاء الله خسر. هاي الاولى ضاعت. عدلها يلا ضاعت. جيبها جيبها يمي. اعطيني يلا حبيبي. اضرب. تفضل وسط. خطأ خطية خطأ الثاني. انا منك. لحظة لحظة علي لازم يرجع الكبوس ويضرب هاي الأولى. ارجع ارجع بعد هناك بذاك المربع، ذاك مربع ذاك. يا هي الاولى هاي لو هاي. هذه الأولى من ناي. يلا اضرب. وضاعت الطوبة وما حصلت أي نقطة. هسه الريحانة. وهاي هناك وهاي. يلا كل وحدة بكبوسها بالمسار نفسه نفس الكاشي. اضربي الصغيرة بأول وحدة من الشباك. هاي. يلا اي فهمها. 1 2 3. خطأ. يلا عدت. روحي بالوسط بالوسط. خطأ خطأ ما تنحسب. عافية بعلي عافية بطل. يلا لازم تضربين البيضة بالوسط. نعم. بيضة وسط وسط. وسط؟ اي لا مو بالوسط. هنايا هنايا هنايا. هذه اضرب. يلا ريحانة يا بطلة. يلا. اوه خطأ خطأ. يلا حمودي. شباب حاليا بعد عندنا جولة لان بعدنا ماكو يعني الدرجة الحاسمة. هسه انت ايش قد مجموع نقاطك؟ يوسف 5 وريحانة 3. اي هسه نشوف ان شاء الله من يفوز بهذه المرحلة. احنا غيرنا اماكن الكبوس او الحواجز المصدات. تفضل. خطأ وسط. رجعها ماما. خطأ ثاني. عافية علاوي عاشت ايدك. يلا يا حمود استعد. لا فاتت عدت ضاعت كل الطوبات. هي هاي مرحلة صعبة. هي هاي اللي تبين اللاعب الحقيقي رونالدو او ميسي. ها ريحانة مو صحيح؟ يلا يا علوش. يا ريحانة دوري انا العب. يلا خلي هذه الصغير هنايا وهذه اي بكيفك. يلا خليها اول وحده. لا بالمربع الاول. اي عاد 4 4. شنو عاد 4؟ وانت عدت. يلا يا علوش. يلا علوش اول مسار البيضه بهذه. انتبهوا على المسارات. اوه هاي شنو ايش قد صارت؟ 6؟ يلا اضرب. 7. يلا لا ما يصير هذه قريبه عليك قريبه. يلا يلا يا علي انتبه انتبه. ضاعت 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 ضاعت. 7 7. عافية عليك احسنت يا علوش. يلا رتبوا لنا اياها هسه ريحانة. يلا يا ريحانة حبوبة. عافية عافية. شوف الهدوء شوف الهدوء. يلا يا ريحانة اضربي. اي يلا اضربي. وسط بالوسط اولى بالاولى. يلا تفضلي. اوه خطية قريبة قريبة بالوسط. لا خطأ خطأ ضربت ذاك. يلا بالوسط لازم. اي يلا ماما وسط. خطأ. لا صح صح. لازم بالوسط. لا مو بالوسط هاي ما كانت صح. صدق. يلا هاي الك درجة. ايش قد صارت؟ 4. 4 ب7 5. يلا يا حمودي اريدك. تجيب الاهداف كلها يا بطل. وتعلق عليه بالشباك. يلا شوت. يلا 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 بسرعة. شوت. يلا بسرعة. تعالى. عفية حمودي. هاي 6. تعالى. عفية 7. اي ضاعت. 7 كل 7 كل 7 كل. وقف وقف وقف. خطية خطية. 7 7. تعال يلا يا ريحانة. 7 كل. يلا تعالوا تتعاركون. يلا يا شباب. هسه منو؟ علي. هو الفايز. 10 نقاط هو الفايز. انا احدد اللي يفوز، ما عليكم. يلا يا شباب. الان غيرنا الاماكن شوي، قربنا بعدنا، وهاي 3 طوبات. علي حيلعب الان. 7 علي، حمودي 7، وريحانة 2. اضرب. لا ضاعت ضاعت ضاعت. خطأ خطأ خطأ. يلا عيدها عيدها، خليه يعيد. اضرب. خطأ. يلا خطأ. ضربت. لا الوسط لازم. لا والله هذيك شو. يلا يلا بس. يلا اضرب الأولى. ماكو ماكو. 7 7. بس اسمعيني. يلا تفضل. البيضة كنت حاطها بالنص، هاي منا وهاي منا. لا علوش، لا علوش، عندنا بالتصوير يطلع ونشوف الحق لو الباطل. بس نروح حنتعارك. يلا ماشي ان شاء الله اشوفه. يلا حبيبي عادي عادي. الآن صارت اللعبة أكثر صعوبة. ماشي علي؟ يلا حبيبي. هاي 8 8. هذه ضاعت، وهذه لازم هنا تضربها وضاعت. 8 7 درجة بيناتكم. يلا لا 8 كل 8 كل. يلا 8 كل. يلا ريحانة 8 كل وريحانة 2. يعني هسه اللعب بس حمودي وأدوم تلعبين، خليهم هو علاوي. جولة أخيرة. يلا جولة أخيرة. باعوا جولة أخيرة. 8 كل. الآن الجول الأخير، الهدف الأخير اللي يحصله هو الفائز. اي بس. يلا يا شباب اوقفوا لي. هذه الجولة الأخيرة والحاسمة بين حمودي وعلاوي، لأن 8 كل، كل واحد يضرب مساره. يعني الآن هذه الطوبة حمودي، وهذه الطوبة لمن؟ العلي. بس خلي ارتبها لحظة اسمحوا لي. 3. اضرب حمودي. 9. يلا يا علي. علي ما عليك العب. واخروها يلا عافية. بس لا نلعب جولة بعد هماتين. حمودي 9. حرامات انت والله، والله لاعب انت، والله لاعب. لا يخالف. يلا يلا. شنو كان المقطع؟ حلو؟ لعبة حلوة عجبتكم؟ يلا يا شباب ان شاء الله نلتقيكم مقاطع اخرى جديدة، وعلاوي اللي يفوز ان شاء الله. like واشتراك. احنا من البداية قلت لكم حطوا like واشتراك، نسيت اقول لكم حطوا مرة ثانية. لازم تحطون like واشتراك. لازم لازم حتى نوصل 700 ألف مليار. شنو؟ 700 مشترك. عافية. يلا ريحانة bye bye. شو تقول حمودي؟ اقول like، يقول هذا like واشتراك، حتى نسوي لكم مسابقات وجوائز ان شاء الله. شباب اسمعوا، اليوم نزلنا مقطعين لازم تشوفون، عدنا ننشرهم ان شاء الله. bye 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 bye.